السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده غنديرو دويره اخرى في اكسيون نشوفوا لي نوفوتي ديال هاد لا سيمين شنو جابوا لي بري ديالهم. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجه غادي نبدا بها هما هاد لي بي ديال لي لامب على هاد الشكل غزالين فيهم هاد لي بول بحال هكايا. هادو سي با دو فير سي دو بلاستيك. بري ديالهم 7.95 اي فيهم 31 سنتيم. صراحه فنين جابوا سيت ديكو مورال على هاد الشكل غزاله. سي ان سيت دو 3 فيها لارجونتي لو دوري اي هاد لو بلون غزالين فنين. هادو كيلصقو في الحيط بحال هكايا. البري ديالهم 6.95€. اي كاينه هاد لارموار مورال ا دو نيفو افيك بلونش ان ميتال ديال الحديد فيه 77 على 68 سنتيم. بري ديالو ب 9.95€. جابوا دي ريدو على هاد الشكل فيهم 140 على 260. هاو التوب ديالهم بحال هكايا فيهم 8 ديال لي زانو. هذا سا سي دو بيج وكاينه اون اوتر كولور لو بلو مارين. سا غزال هذا. وكاين ان اوتر موديل ديال لي ريدو. هذا اون فلور. هاو التوب ديالهم كيجي على هاد الشكل بحال هكايا. حتى هو فيه 140 على 260. وكاينه اون اوتر كولور في لو فير فونسي هو هذا. البري ديالهم 9.95€. شوفوا معايا هاد الطبيله شحال غزاله. دو نيفو او ميتال غزاله فيها 48 سنتيم على 36 لو نوار. مي مالوغوزمون جي با تروف لو. اي كاينين دي زيتاجير على هاد الشكل. سو سون دي زيتاجير مورال كيلصقوا في الحيط افيك تيروار كيجي على هاد الشكل بحال هكايا. فوالا هي لا فوتو ديالو. والكبير ديالهم فيه دو تيروار على هاد الشكل. دونك الصغير ب 3.98€. الكبير ب 5.98€. و بجوجهم 9.96€. فوالا كيجيو على هاد الشكل غزالين. يشوفوا معايا هاد لي سوزاسيات اللي جابو غزالين افيك دي زامبريمات غزالين. كاين هاد الشكل وشكل لاخر وكاين واحد ها هو اوبس وهذا منمر على هاد الشكل. بري ديالهم 1.19 سنتيم. جابو دي طاسا كافي بحال هكايا صغارين وزويونين فيهم دي غيور في النوار غزالين بحال هكايا على هاد الشكل. جابو حتى لي ماك ديالهم لي ماكا كافي حتى همايا في لي ميم موتيف. كاينين حتى دي ميني بول على هاد الشكل. c'est un service de table complet. Après جابو un autre modèle في لي طاس بحال هاد الشكل. جابو حتى لي زاسيات ا بتي فور ديالهم بحال هكايا. وجابو حتى في لي زوطر موديل هذا الكبير فيه هاد الخط في النوار في الجنب. وكاين حتى الصغير ديالو فيه هذاك الخط النوار في الجنب تا هويا. Et pour les prix, les mags ب 1,52€, les tasses à café ب 1,22€, les petits fours ب 0,92 et les assiettes les فيهم 22 centimes ب 1,99€. فوالا كيجيو على هاد الشكل. ابخي جابو واحد لي فيغ غزالين اتي على هاد الشكل صراحه عجبوني داكشي د المغرب ديالنا. البري ديالهم 59 سنتيم الواحد. جابو حتى كيسان ديال الماء بحال هكايا. هادو غزالين زوينين على هاد الشكل. البري ديالهم نون سي با سا 1,36 سنتيم. ومازالين في الغيون ديال الميناج وغادي نشوفو هاد لو بلا غزال. هاد لو بول الكبير بحال هكايا في لو بلو
ب4,99€. وكاين اللي صغار منهم بحال هكايا ب2,99€. وكاينين جميع الاشكال والانواع، كاين في لو بلون في لو بلو اي لو نوار ب2,99€. كيف قلت لكم جو فو مونطخ هاد لي ماك على هاد الشكل غزالين، فيهم هاد لي بخاج سامبا. كاين في لو نوار وكاين حتى في لو بلون. البلون ديالهم هو هذا، بري ديالهم 99 سنتيم. دابا ان شاء الله ندوزو نشوفو الغيون ديال لي فاز. عمرني ما وريتكم لي فاز اللي كاينين في اكسيون. اول حاجه غنبداو بها هو هذا اللي كيجي على هاد الشكل. صراحه الشكل ديالو غزال وتقالين ماشي خفيف. بري ديالو ب 3,99€. اي كاين لوطخ على هاد الشكل طويل فيه 26 سنتيم. صراحه غزال هذا ب2,44€. اي كاين شكل لاخر حتى هويا بحال هكايا، هذا صغير 2,44€. وكاين هذا اللي حداه حتى هويا على هاد الشكل. صراحه 2,44€. وصراحه سقالين وبون كاليتي. ابري كاين هذا اللي على هاد الشكل كاري، هذا الكبير ب2,95€. وكاين حتى الصغير ديالو هو هذا. فوالا هو هذا كيجي على هاد الشكل. هذا الصغير ديالو زويون. وكاين الاخر بحال هكايا، كاين هاد الشكل حتى هو هيا. ابري كاين هذا اللي طويل، هذا يجي محطوط غير فوق شي طابي فوسفورير بحال هكايا، ونديرو فيه هادوك لي فيغ اللي كيكونوا طوالين. بري ديالو 3,79€. وكاينين هاد الصغيورين يلا جابوهم ديرنييرمون، هذا في هاد الشكل غزال. وكاين هاد الشكل الاخر حتى هو ديالو هاد لا كولور مارون جو بونس ب 99 سنتيم. ابري جابو دي كارت دو موند على هاد الشكل غزالين كيف كتشوفوا بحال هكايا. فوالا البري ديالهم 2,99€. فيهم 38 على 58 وكيجيو على هاد الشكل. جابو حتى دي بلانيسفير على هاد الشكل اون بوا. كاين في لو نوار اي في لو بلون. فيهم 55 على 78. الثمن ديالهم 13,95€. اي جو فو مونطخ هاد لانتيرن على هاد الشكل غزال. صراحه زين اون روتان اي ميتال. فيه هذاك لو فيغ على الانتيريور بور ميتر لي بوجي 3,95€. ابري كاين لوطر موديل على هاد الشكل اون فير بحال هكايا. كاين في لو غري اي في لو فير. €7,95. يشوفوا معايا هاد لوغلوج افيلو على هاد الشكل غزاله. سي ترو مينيون. هادو كيتحطوا غير سور دي طابل بحال هكايا. الي اون ميتال ب7,95€. جابو حتى دي سيرفيات دو بلاج على هاد الشكل ديال الوليدات والبنيات صغيورين. كاين ديال ليكورن فروزن ليكار بحال هكايا كيف كتشوفوا. اي ليكار بلو روج. شحال فيهم 60 على 120 100% كوطون. فوالا الكبار حتى هما منساهمش وجابوا ليهم دي سيرفيات دو بلاج على هاد الشكل كيف كتشوفوا. كاين فلو موتارد فيهم 100 على 200 سنتيمتر حتى هما 100% كوطون. وكاين في هاد لو فيغ كاين ديفيرونت كولور فلو غري فلو بلو اي لو روز. بري ديالهم 10,95€. والصغار ب4,29€. اي جابو حتى دي كريم سولير على هاد الشكل دو لا مارك زينوفا. يرجعوا جابو هاد البلاطو اون ميتالي اون فير مي سيت فواسي الفون ديالهم اون فيلور. الكبير ب2,99€ والصغير ب1,99€. بجوج بيهم ب4,98€.
ابخي كاينين هاد لي بلاطو على هاد الشكل، كاين فيهم الصغير الكبير والمتوسط. الصغير كيجي على هاد الشكل، المتوسط كاغي فيهم هاد لو تريك هنايا هو ملاصق فيهم. جابو حتى دي بورتمونطو مورال على هاد الشكل كيلصقوا في الحيط، فيه 5 ديال العلاقات، كاين فلو بلون اي فلو بوا ناتورال على هاد الشكل كتشوفوا. البري ديالهم 6.49€، فيه 56 سنتيم على 12 سنتيم. ابخي كاين هاد لو بانيي اون نوزلي أغزال ب5.95€ avec étiquette et le tissu à l'intérieur. Et pour terminer, je vous montre mon coup de cœur de cette semaine. هاد لي لانترن غزالين غزالين غزالين، جي ادوري. كاين فلو نوار بحال هكايا كيتحل، نديرو فيه غير شميعه على الانتيريور، كيجيو بحال هكايا. البري ديالهم 7.95€. وكاين حتى في لو بلون ديالهم غزال غزال غزال، عجبوني بزاف. اللي هو هذا البلون ديالهم، فوالا كيجي محطوط غير بحال هكايا. فيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.